على الالتزام. الالتزام حاجة عادية، إن شاء الله كما يقولوا نتبعوا الطريق الصحيح اللي وصل ربي سبحانه. احنا كما يقول لك الناس بالك دايرين، احنا كما كاع الناس، ناس عاديين نتبعوا طريق ربي، وان شاء الله ربي يوفقنا، ربي يعيننا اخويا.